صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باهي البنات، لهنا عملت بكم جولة في عزيزة، حبيتكم تشوفوا فما جديد ما فماش. عادي كما العادة، فما des moules وكل متاع كاتويت. لهنا فما المغارف هذوما dorés، نعرفش من qualité الباهية والا لا. باهي البنات، تشرفت بيكم وشرفت بمعرفة كل واحدة دخلت لقناتي. لهنا روحت عملت فطور مقرونة بالصوص باللحم. اذا كنت تحبون نشارككم طريقتي في تطيب المقرونة قولوا لي، ان شاء الله نهبط لكم طريقتي. حطيت الفطور وبعد ما فطرنا لهنا عملت كيكة القهوة العشية و même طول فطور الصباح. عم حطيت كعبتين عظم، عليهم كيس ناقص شوية سكر، عليهم كيس ناقص شوية زيت، وبقيت نركض فيهم بالباهي لين يذوب السكر. حطيت رشة ملح وباكو سكر vanillé، وبقيت كيف كيف نحرك بالباهي. لهنا غربلت الفارينة وعليهم باكو نص خميرة فورية تاع جاتو. والبنيت حطيت الحليب اما ما تصورش بقى شوي، حطيته في الاخر، حليت به ال mélange خاطر ما نحبوش عاقد برشا معناها. حطيت في ال moule، خليت شوية باش نحط فيهم غرفة ونص كاكاو ونحطهم في الوسط نزين بهم الكيكة متاعي. كيما تشوفوا البنات الطريقة راهي يجي الكيك بنين على الاخر، يجي بسم الله ما شاء الله اسفنجي ومستبيض بال vanille هذيك. لهنا وين حطيت ال mélange اللي بالكاكاو، وباش ناخذ سكينة ونحرك به ال mélange للزوز مع بعضهم باش يتجانسوا يعطوا منظر مزيان للكيكة. هنا حطيت كعبة bébé chocolat من فوق نزين بيهم، وحطيت في ال four. وكالعادة كما تعرفوا بعد كل حوسة لازم غسل الماعون. باهي مادامني نغسل في الماعون خلينا نتعرفوا على بعضنا. اسمي شيماء، عمري 28 عام، قارية coiffure et esthétique. حليت période الله غالب عرست ما كتبش باش نكمل فيه ال domaine. اللي تحب اي حاجة في خصوص الموضوع هذايا تسهلني ونجاوبها بكل صدر رحب. البنات ماذا بيا تشاركوني في قناتي باش تتفاعل القناة وباش تكبر، تكونوا عائلتي الثانية. وان شاء الله كل واحدة تدخل للفيديو يعجبها المحتوى وتعجبها طريقتي في التنظيم وطريقتي في الطبخ وطريقتي في بطبيعة نشاركوا مع بعضنا برشا حاجات. البنات راني مانيش حالة قناة باش نعلم بيها والا لا، حالة قناة باش نتونس بيها مع العبيد، حالة قناة باش نتشجع بيها، حالة قناة باش نخدم بيها. كما تعرفوا surtout المرأة كان عندها صغار، بنتي 3 سنين ونص والاخرى عامين ونص، ماذا بها حاجة تخدمها في الدار. ماذا بيا انكم تعاونوني في الحاجة هذه وتشاركوني فيها. لهنا الكيكة متاعي حضرت كما تشوفوا، حاجة مزيانة اسفنجية. هاون المنظر يحكي وحده. حطيت قهيوتي ومشيت عملت قعدتي. البنات نتمنى تشرفوني وتنوروني، ومرحبا بيكم، و bye bye.